الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة الأحبة الكرام البررة، يطيب لنفسي اشتياقا وتوقا وحبا أن أكون في هذا المجلس الطيب الكريم الذي عهدته من قبل سنة، وأظن قبلها بعد، نتنسم فيه عبق الأخوة الكريمة الطيبة المباركة. وفي حقيقة الأمر كم أسعدني هذا الموعد إن شاء الله، أنه لقاءات الأخوة في مجالس الإيمان والعلم إنما هي لقاءات مأثورة عند الله سبحانه وتعالى، يذكرها الله تبارك وتعالى عند ملائكته الأطهار الأبرار الأخيار الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. تتحقق فيه البشارة الطيبة الكريمة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، قائل فيها عن ربه جل شأنه: إذا ذكرني عبدي في نفسي ذكرته في نفسي، ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. وهو القائل جل شأنه: اذكروني أذكركم. فكأنه شرط لتحقيق هذا الأمر، أن ذكر الله سبحانه وتعالى للعبد بما فيه من مقام ورفعة ومكانة، ما فيه من تشريف وتكريم للعبد أن يذكره الله سبحانه وتعالى، هذا أمر بحد ذاته إذا عايشه الإنسان تغلغل في نفسه وفي فكره في مشاعره، يعطيه شعور ما يتصور أن الله سبحانه وتعالى يذكره. قال أحد الصالحين المصلحين من السلف، قال: إن الله يذكرني الآن. فقالوا له: وكيف عرفت ذلك؟ نبوة بعد محمد صلى الله عليه وسلم. قال: لا، وإنما ذكرته جل شأنه، وهو القائل: اذكروني أذكركم. إذا ذكرني عبدي ذكرته في ملأ خير منه وأنا أذكره الآن. فنحن نذكر الله سبحانه وتعالى ويقينا تحقيقا لا تعليقا أن الله يذكرنا الآن جل شأنه. وهي فرحة غامرة عامرة في القلب والشعور والضمير عندما نستشعر مجرد الشعور بهذا الأمر. وشرطه هين سهل يسير، جعل الله سبحانه وتعالى في اللسان بعد أن انبعث من القلب. إن الكلام لفي الفؤاد، وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا، فينبعث هذا اللسان بذكر الله سبحانه وتعالى حبا وتوبة وإنابة وتسبيحا وتكبيرا وتهليلا. هذه كلها هي المعايشة الحقيقية يفعل فيها الإنسان حبه لله ويحرك بها ذلك القلب المتصل بالله تبارك وتعالى، فيستمد منه الحياة، وهي مادة حياة القلب، ليست في طعام ولا في شراب، وإنما في ذكر دائم متصل يواطئ فيه اللسان ويواطئ اللسان فيه القلب، فيثبته الإنسان إثباتا حقيقيا في عبوديته لله تبارك وتعالى.
والسر العظيم في أن الله سبحانه وتعالى جعلها عبادة سهلة هينة يسيرة على الإنسان، لا تكلفه شيء، بل وجعل أداة تحقيق هذه العبادة لسان طري سهل لين، ما في لا عظم ولا عصب. أمر عجيب، ربطه من الداخل ثم أطلقه بعد ذلك. فانظروا إلى هذه الرحمة العظيمة من الله تبارك وتعالى عندما جعل هذه العبادة التي لا تحتاج حتى إلى وضوء ولا اغتسال، وإنما يعيش فيها الإنسان يرتبط بربه تبارك وتعالى في كل حين، في كل حين يذكره ويستغفره ويسبحه جل شأنه، وما في عائق أبدا، ما في عائق. فإن كانت العبادات كلها تحتاج إلى زمن أو ظرف أو حالة، اللسان ما يحتاج إلى ذلك كله أبدا أبدا، وإنما يعيش في هذه العبادة عيشة دائمة مستمرة، بل وحتى وهو نائم. والإنسان إذا نام تعطلت أداة التمييز عنده، ولذلك لا يحاسب وهو نائم، لكن اللسان يظل يذكر الله سبحانه وتعالى. حتى وأنت نائم تذكر الله بدون ما تعلم، بدون ما تقصد، تشعر أحيانا وأنت نائم أنك تذكر الله سبحانه وتتلو القرآن وتسبح وتهلل وأنت نائم. فجعل الله سبحانه وتعالى هذه الأداة أداة التمييز، عندما تتعطل في النوم لم تتعطل في تحريك لسان القوم. وهذه رحمة من الله تبارك وتعالى، وهو المناخ الصحي العظيم الذي يكسب الإنسان حياة وعافية وسلامة دائمة دائمة. قد جعل الله سبحانه وتعالى هذا الإيمان العظيم بهذا الشرع وفي كتابه جل شأنه، جعل هذا الدين غذاء للإنسان كله من رأسه إلى أخمص قدميه. أمر عجيب، أمر عجيب. ولا زال العلم في كل لحظة يكتشف أمرا مذهلا في قضية ارتباط وتناغم وانسجام دين الله سبحانه وتعالى مع خلق الإنسان، مع خلق الإنسان. كلاهما دين الله سبحانه وتعالى أنزله وخلق الإنسان، فلا يتصادمان ولا يتعارضان أبدا، وإنما كل زاوية من دين الله تبارك وتعالى تنسجم مع جانب من جوانب الإنسان، إن في حسه أو شعوره أو قلبه أو نفسه أو فكره أو جسده أو خلاياه أو شرايينه أو دمائه أو أعصابه أو جلده، في كل شيء، كل شيء. الدين جعله الله سبحانه وتعالى يلبس هذا الإنسان لبس تام كامل. والدليل على كثير، ليس من نفسي ولكن من أهل الاختصاص الطب. شكى إنسان من صداع في رأسه مستمر وعجز الأطباء عنه، ذهب حتى إلى ألمانيا، فقال له الطبيب الكافر النصراني، قال له: أنت ما تصلي. قال: أنت ما تصلي. ايش عرف ايش علاقة الصلاة؟ قال: أنت ما تصلي. قال: أنا ما أصلي. قال: الداء الذي تعاني منه أو هذا الصداع الذي تعاني منه علاجه نزول الأكسجين بأكبر كمية إلى الرأس، ولا يتحقق ذلك إلا في السجود. أنت ما تصلي، روح صل وطيب. شفتوا العلاقة؟ سجود إلى الله سبحانه وتعالى فيه جانب من جوانب الابتلاء أو جانب من جوانب نقص العافية والسلامة. قال: صل
ما فيك شيء أنت. هذا من جانب. بالنسبة للإنسان، إنسان آخر يشكو من ألم في العصب اللي في العقب من وراء، ألم. ففحص الطبيب وسأله، الطبيب كان مسلم هني، قال أنت تصلي؟ قال نعم. قال كيف الركوع؟ قال كذي، قال راوني ركوعك. فقال انحنى عشان الركوع، فكان الانحناء لا يستوي فيه الظهر، كذي ما يستوي فيه الظهر، إنما ركوع كذي في حدبة. قال هذا السبب، هذا السبب. قال شنو السبب؟ قال هذا السبب، اركع عدل. كيف أوصاك الرسول صلى الله عليه وسلم؟ أن يركع الإنسان ركوعا تاما يستوي فيه الظهر، حتى قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه لو وضعت إناء فيه كاس من سكب الإناء، فيه سائل من سكب الإناء، يقول نعم. فسر هذيك شلون؟ قال لأن هذا الركوع إذا استوى بهذه الصورة يشد العصب الذي يمتد إلى العقب تحت، إلى العقب تحت، العصب اللي وراء الرجل هذا. نعم. عرق النساء يسمونه. لا، عرق النساء هني، لا، هذا اللي هني العصب اللي لا انقطع ما يمشي الإنسان، الوتر هذا الغليظ هذا، فيشتد. ومع الركوع وحسن الركوع يكسب قوة تعينك في على طول خلاص، أو يأخذ هذا العصب وضعه السليم. فأنت لأن ركوعك بهذه الصورة ما يشد هذا، ومع المدة صار ضعيف إلى أن أصابك في هذا ما أصابك من ألم وغيره. شوف العلاقة ما بين ركوع وسجود وجسم الإنسان وتركيبه. خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فما جاء يعني ديننا بكيفياته هذه إلا لكي يحقق أمرا لك في نفسك، في جسدك، في نفسك، في الجسد. وقس علي هذا اللي وأكثر طبعا، أكثر كثير يعني في هذه القضية. إذن كأن ديننا هذا يعني يلبس الإنسان لبس تام كامل. هذا في إيش؟ هذا في مجرد بس قضية يعني الجسد، فما بالك في العقل، الفكر، في الخلايا، في النظر، في السمع، في الشرايين، في الأوردة، في الخلايا المخ العصبية وغيرها. شيء عظيم. لذلك لا يضمن الإنسان صحة وعافية تامة إلا بطاعة الله سبحانه وتعالى، طاعة الله تبارك وتعالى في أوامره وفي نواهيه. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. هذا أمر يأتي بعده التحذير مباشرة، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وقبلها يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. ربطها إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. ثم يأتي التحذير الثالث بعد ذلك، يا أيها الذين آمنوا، في سورة الأنفال نفسها، الترتيب العجيب هذا، اقرؤوها وتدبروا وتفهموا فيها، تفكروا فيها. ثم يأتي بعد ذلك الأمر الثالث، يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله تخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. قال العلماء الأمانة كل شيء عند الإنسان حتى المرأة على فرجها، في فرجها.
فنظرك وسمعك وبصرك ويدك ورجلك وقلبك وفكرك هاي كلها أمانات. أمانة هذه التي عجزت عنها السماوات والأرض والجبال، أبين أن يحملنها إباء عجز، لأنهم لا يملكون أداة التمييز والاختيار والتفاضل والتفضيل، ما يملكون. لكن يملك الإنسان اللي أعطاه الله سبحانه وتعالى العقل، أداة الاختيار والتمييز. إنه كان ظلوما جهولا، ظلم نفسه ظلم عظيم إن لم يؤدي الأمانة كما ينبغي. والأمانة في كل شيء، كل ما فيك أنت كإنسان، في خلقك وفي تكوينك أمانة، أمانة استأمنك الله سبحانه وتعالى إياه. ولذلك هذه كلها الجوارح تنطق يوم القيامة تشهد عليك، لكنها منساقة الآن لك، ما تملك الرفض أو الاختيار، ما تملك، إنما هي منساقة لك يوم القيامة تشهد عليك، الرجل واليد والعين والسمع والجلد، حتى الجلد يشهد يوم القيامة، بل وأكثر ذلك حتى الأرض التي تمشي عليها والتي عملت فيها طاعة أو عملت فيها معصية تشهد يوم القيامة. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. فيظل إذن يعني هذا الأمر بهذا الانسجام العجيب، هذا الانسجام العجيب بين دين الله والإنسان والكون كله. فصاحب المعاصي إذن هو يصادم هذا الناموس الذي يجمع الخلق كله والكون كله في صورة منسجمة متناغمة متوازية متكاملة لبعضها البعض، أبدا ما يند شيء عنها أبدا كلها. فعندما يعصي الإنسان إنما هو يخالف طبيعته التي وصبغة الله التي فطره عليها وخلقه وتكوينه. فمن عاش في أمر الله سبحانه وتعالى وفي نهيه عاش منسجما مع الكون كله، ومن انحرف وانجرف ضاع وضيع. ولذلك أمرنا الرسول صلى الله عليه وسلم في طاعة الله تبارك وتعالى طاعة تامة بها يكون التكامل ابتداء من البيت. عندما يكون الإنسان في بيته راعيا، هذا المحضن التربوي الأول الذي ينشأ فيه الطفل فيرى أمامه الأب القدوة. لا يستطيع أن يكون قدوة أبدا إلا بأمر الله ونهيه، ما يستطيع، وإلا يتناقض مع نفسه. ولذلك لا ينجح الأب عندما يأمر ابنه بترك الدخان مثلا وهو يدخن، تناقض وأنت تدخن. أو يأمره بالصلاة ولا يصلي، أو يأمره بالصلاة في المسجد وهو يصلي في البيت، ما يتحقق هذا أبدا، لأن في تعارض، في تناقض. ولا بد من الانسجام ما بين الكلمة والفعل، ما بين الأمر والتزام هذا الأمر. فينشأ الولد يرى في هذا المحضن التربوي الأول، يرى أباه، فينشأ في نفسه هنا التقليد، المحاكاة لهذا الأب. فيربي شرعنا ابتداء الأب أولا، يربيه حتى إن نطق الكلمة وقالها أو أمر الأمر أو نهى النهي كان له تفعيل حقيقي في البيت، وإلا ما لا قيمة أبدا، ما لا قيمة.
لابد أن يكون قدوة، فيربي وينشئ الأولاد هنا، ينشؤون الأولاد، ينشأ الناشئ فينا على ما كان عوده أبوه. ينشأ فتى على ما عوده أبوه، يولدون على الفطرة، الأولاد على الفطرة كما أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، الفطرة موحدين، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو حقبة من الانحرافات الفكرية والنفسية والخلقية وغيرها وغيرها وغيرها، كلها نفس الشيء، يعني نفس الشيء، فيتأثر الطفل. فكيف تريد أن تربي وتنشئ إنسان على أسس سليمة إن لم تكن أنت القدوة؟ وأولها الصلاة، وأول الصلاة الفجر، وقد أقسم الله سبحانه وتعالى والفجر، قسم من الله سبحانه وتعالى، كما أقسم جل شأنه بالعصر. وإيش معنى العصر والفجر؟ وقد أقسم بهم الله سبحانه وتعالى. والعصر يقسم، الله يقسم بماذا؟ على خسران الإنسان خسارة كاملة، ثم استثنى بعد ذلك جل شأنه إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، في 4 أمور يستثنى منها الإنسان حتى ينجو من الخسران. والخسران هي الخيبة في الحياة، هاي معناها، ليس خسارة في مال، خسارة القلوب أشد من خسارة الجيوب، الأذهان أشد من خسارة الأبدان، ماكو قضية. ولذلك ليس للبدن قيمة عند الله سبحانه وتعالى، لا ينظر الله إلى صوركم أبدا أبدا. ولذلك قدر إنسان معوق ما يقدر يسوي شيء مولية عند الله سبحانه وتعالى أعظم من الجبال العظيمة، قدره عند الله سبحانه وتعالى، لأن الله لا ينظر إلى الأبدان أبدا، إنما ينظر الله إلى القلوب، إلى الأعمال جل شأنه. فيقسم الله سبحانه وتعالى العصر وأقسم بالفجر سبحانه وتعالى. والفجر هو الضمان للإنسان، ضمان للإنسان. يقول صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر فهو في ذمة الله، في ذمة الله، في عهده، في جواره، في ضمانه، في أمانه، في بره، في إحسانه جل شأنه. ضمان، بوليصة إلهية ربانية، تأمين. هذا لا يتغلغل في الجسد ولا إصلاح العطب، لا أبدا، وإنما يصل إلى القلب والمشاعر والنية والضمائر، ضمان. ثم يتحدى الله سبحانه وتعالى لهذا الإنسان، يتحدى من تعرض له. من صلى الفجر فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله من ذمتي بشيء. تحذير شديد، وجاء بنون التوكيد، فلا يطلبنكم، توكيد بعد لام النهي، من ذمته بشيء، فإنه من يدركه من ذمته بشيء، يطلبه من ذمته بشيء، يدركه ثم يكبه في النار، يكبه على وجهه في رجع 10 دقائق تونا بادين. هذه مقدمة. فشوفوا هذا الضمان العظيم. هذه علي بن أبي طالب يقول أنه في جوار الله، أنه في جوار الله، في معية الله، في ذمته، في عهده سبحانه وتعالى. شنو الشعور اللي أنت تحس فيه وأنت عقب ما صلت الفجر؟ أنا الآن في ضمان الله، في عهد الله سبحانه وتعالى، الله يحميني الآن، خلاص. أمر عجيب،
إذا أقسم الله سبحانه وتعالى عليه. فإن أردت بناء الإنسان أو الشخصية هنا لابد أن تصلي الفجر. صلي الفجر، فيراك ابنك إذا قلت صلي الفجر أبوي قاعد يصلي الفجر. والعصر يقسم الله سبحانه وتعالى بالعصر، والعصر إما الزمن أو الصلاة، وصلاة العصر هذه الصلاة عجيبة هذه، قالوا هي الصلاة الوسطى. وأمر الله سبحانه وتعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. الفجر والعصر أمر عجيب، يعني ليش هالثنتين؟ الفجر بداية اليوم، أول ما يسكبه الله سبحانه وتعالى في قلبك وشعورك كلامه، أول شيء الفجر. فكيف يعطيك هذه الحيوية والنشاط والقدرة والفعالية العظيمة والصحة والعافية للقلب. أمر عجيب استشعروها أخواني وأنتم رايحين تصلون الفجر وراجعين، في نسمات عجيبة تشمونها تستروحونها، غير تحسون فيها، هذه تحسون فيها. هذه فترة مباركة طيبة يعيش الإنسان أو يحيا بها الإنسان بعدها نشيط فيصبح مبتهجا نشيطا مبتهج النفس. النشاط جسد، مبتهج النفس داخل، فجمع ما بين الخارج والداخل، العلانية والسر، ما بين الجسد والشعور، اجتمعوا اثنينهم. فإذا اجتمع الاثنان أصبح الإنسان حلوة وهو راعي الشغل. ويبارك الله سبحانه وتعالى في قوله وفي سمعه وبصره وفي خطواته، في ذهابه وإيابه، في عمله، في وظيفته، في قراءته، في كتابته، في إنتاج، في كل شيء، في رزقه، في كل شيء. أنا دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لأمتي في بكورها. الأمر العجيب إخواني أن هناك نسمات عجيبة، هذه بمجرد ما تطلع الشمس تذوب تروح، تحيي خلايا المخ. هذا العلماء، كلام العلماء، تحيي خلايا المخ. فيتحقق الرسول صلى الله عليه وسلم نشيطا مبتهجا، نشاط في خلايا المخ، مبتهجا من داخل، يشعر بسعادة، فرح، أناسة. نعم. وإلا شوف العكس هذا، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان، نفس الشيء، خباثة النفس داخل والكسل خارج. فاجتمع الأمران أيضا، اجتمع الأمران، خباثة من داخل، من نفس، من داخل شعور قلب، كسلان من برا متهالك. فيروح وجهه من عفس وعيونه حمراء ووجهه مكفهر وعابس، يروح بس بيلحق علشان البصمة ولا عشان التوقيع. وهو كذي شلون بيأدي، شلون بينتج هذا الإنسان؟ حرم ابتداء من حفظ الله سبحانه وتعالى ومن البركة، وخاب. ولذلك ينادي المنادي حي أقبل على الصلاة، يقول لبيك ربي وسعديك، الخير كله إليك، الشر ليس إليك، الخير كله في يديك. قال الصلاة خير من النوم، فقال حي على الصلاة ابتداء لأنها هي المغذي للإنسان في كل شيء كما قلنا، ثم حي على الفلاح أي النجاح، وعكس النجاح الخيبة، اللي ما راح صلى وما استجاب خاب. ولذلك إذا كان الإنسان إخواني أحبابي، إذا كان الإنسان عندما ينقل خطواته إلى أخيه في مكان ذهب إليه بزوره، ماذا يقال له؟ ماذا يقال؟ طبت، طاب ممشاك، لأنك رايح حق أخوك، تبوأت من الجنة منزلا، وأنت رايح إلى بيت
للمخلوق، فكيف إذا ذهبت إلى بيت للخالق؟ خالق، أي طيب، أي عطر، أي رائحة، بل وأكثر من ذلك أنت تطيب المكان، حتى القار هذا اللي راية تمشي عليه الطيبة، طب ممشاك. لكن لأن الأمر ليس مادي محسوس، ما يرى ولا يسمع ولا يشم، لكنه حقيقة. أنت ذاهب إلى بيت الله سبحانه وتعالى، فكيف هذا الطيب، وكيف تطيب الممشى، وما لك عند الله سبحانه وتعالى إن كان الركعتين لأول ما تروحهم بس بعد الأذان خير من الدنيا وما فيها، فكيف ركعتي الفجر؟ هذه الركعتين السنة القبلية، فكيف ركعتين الفجر؟ هذا خير إخوان، خير عظيم عظيم. الناس في غفلة، في انشغال، وفي عجز وتهاون عنه. لذلك من صلى البردين دخل الجنة. قالوا من البردان؟ قال صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر وصلاة العصر. فكيف يريد أن يبني الإنسان، كيف يريد أن يبني نفسه وهو متهالك مقصر مفرط مضيع؟ وكيف يبني غيره أو يهيئ قيادات؟ إذا كان لم يستطع أن يقود البيت هذا، فكيف يقود غيره؟ وكيف يبني غيره لقيادة؟ فلا يبني الإنسان إلا شر الله سبحانه وتعالى، لأنه جل شأنه خلق الإنسان في أحسن تقويم. أحسن تقويم. انظروا إلى خلق الله كله، اللي يمشي كع، واللي يمشي على 3، واللي يمشي على 4، واللي يمشي يزحف، واللي يمشي على ظهره، أمور عجيبة. إلا الإنسان رزة وبالبشت بعد العقال، شو يصير؟ شو حلوة، مش حلوة، يمشي أحسن تقويم مع أحسن دين وشرع. فإذا التقى الأمران كان ذلك الإنسان الرباني الكريم عند الله سبحانه وتعالى. ونختم، يقول فيه الرسول صلى الله عليه وسلم بعد أن يمهد إخوانه، بعد أن يمهد، قال اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك. طيب هال 99 مو هي كلها، وإلا خلاص هذه هي، عددها 99. قال بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك. إذن في أكثر. ايش تبي يا رسول الله في هذا الدعاء، هذا التمهيد الحلو الطيب الكريم الرفيع السامي؟ تسأل الله سبحانه وتعالى بهذه التقديمة وهذا التمهيد. ايش تبي يا رسول الله؟ ايش تبي؟ أن تجعل القرآن ربيع قلبي. ربيع، وإحنا مقبلين على الربيع. شوف شو سوي في الدنيا الربيع، شو سوي فيها؟ أنداء وأفياء وأجواء حلوة وخضرة وثمار وعشب وبر حلو وضرع وزرع وأرض تتحرك، اهتزت وربت تتحرك، وأجواء حلوة، ايش حلوها، وجو حلو، شمس تطلع وتختفي. عجيب الربيع هذا للدنيا. كذلك كتاب الله للقلب، ربيع القلب. بس لا أهمني وغمي ذهاب حزني. ثم يسأل اللهم علمني منه ما جهلت، ذكرني منه ما نسيت، وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عني التجويد. أن هكذا سمع جبريل عليه السلام من الله سبحانه وتعالى جلت قدرته.
وهكذا سمع الرسول صلى الله عليه وسلم من جبريل بهذا اللفظ، بهذه الكيفية، بهذا التجويد، بهذا الترتيل. وهكذا سمع الصحابة ووعوا وحفظوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك التجويد هذا القرآن، وتوارثه الأجيال إلى أن جاءنا. عندما نقرأ بالتجويد إخواني وبالترتيل، إنما هكذا سمعه جبريل عليه السلام من الله سبحانه وتعالى. وذهاب حزني، علمني منه ما جهل، ذكرني منه ما نسيت، ارزقني تلاوته أنا الليل وأطراف النهار على طول اليوم على الوجه الذي يرضيك عني. وإحنا نزيد: اشرح به صدري، يسر به أمري، جعله نورا في صدري، نورا في قبري، ونورا يوم بعثي وحشري، وشفيعا وشاهدا لي يوم القيامة. زدني به إيمانا ويقينا وثباتا وعافية وسلامة، وادفع فيه عني كل سوء وضر وكيد وحقد وحسد وعمل وعين وسحر وجن، لي ولأهلي ولذريتي ولبناتي. وزدني به أمنا وأمانا واطمئنانا وعافية وسلامة. اللهم ورد به المسلمين إلى الإسلام ردا جميلا. وصلى الله على سيدنا محمد.